السلام عليكم les amis, j'espère que vous allez bien. معاكم toujours تركي تاعكم. اذا j'ai vu que la vidéo اللي درتها، ال clash اللي درته، ça va، راه وصل certain nombre de vues, c'est pour ça تشجعت وقلت نزيدكم des vidéos clash، واحد clash واحد اخر. هاد خطره ماشي clash، هاد خطره غادي نطلق لكم مدفع. شا ولا لا عجبتكم، لا ولو عجبكم les vidéos ديروا j'aime و abonner باش هكا نتوما تاني تشجعوني ونزيد ندير لكم des vidéos تاع des clashs وتاع حاجات شوية اللي نتكسروا عليهم شويه. نعاودو تاني نروحو نعاودو نولو غير الشابة ورده. البارح نشوف في اليوتيوب، ندور ندور، نشوف دايرة فيديو، دايرت لي ماسك، اوسكو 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 اوسكو. نشوف نشوف، انا خلعتني، قلت هذه مالها المراة، مالها اوسكو اوسكو اوسكو؟ هي دارت اللوبيا، زعما راجلها راهي تش قتلتها الريحه، ايا ودايره الماسك. بين سقسيك، متحشميش على عرضك؟ نقسم لك بالله راني نهضر معاك sérieux، زعما c'est pas question clash باش زعما منا ولا باش ولا ماكش حشمان على عرضك؟ Une chanteuse دايرت لي زعما كي قال لك sujet تاع التش والطز والخنز، ايا باش نضحكوا. ماكش حشمانه على عرضك؟ نقسم لك بالله تي normalement يجيبوش كاع في ال télé، ما يجيبوك لا في ال télé لا والو. زعما تهضري على الخنز وعلى التش، كيما نتوما وجوه التش وجوه الخنز، ماكوش حشمانين على عروضكم. نقسم لك بالله العلي العظيم راكم خنزينها، راكم مزبلينها كاع، نقسم لك بالله. ايوا هذاك حداك، انت بالك كنتي تشي، ماشي هو كان يتش، انت بالك كنتي طزي وهو مسكين كان صابر. حلو الثقه، حلو الثقه. وش فيها مسكينه لا في طزها؟ كشفتي في اليوتيوب، تكشفي في راجلك في اليوتيوب. نعلي الشيطان، نعلي الشيطان، نقسم لك بالله نعلي الشيطان. خرجي غنية شابه بلا essayez، تخرجي غنية بلا robotique وبلا كليب وبلا ماكياج، بلا ما تورينا دوك المراود المفارد تاعك، فهمتي؟ ما عندكش la taille، زعما taille mannequin ولا taille زعما هكا حيه ولا فرد فرد قاع النهار وانت تورينا في دوك المفارد. نعلو الشيطان، نعلو الشيطان، نقسم لكم بالله راكي غير تشكلي، راكي غير تشكلي تشكلي. هذا ماشي succès كي دايرته، راكي كي شغل راكي دايرة راكي مهرج عالمي، كي شغل في حديد وين شتي حديد وين ديتي ال succès تاع الحديد وين. اليوم بالك كان يدير هنايا الحمار في نيف حمار وانتي تي فتي فتي، راكي هبلتي، ça y est هبلتي، نقسم لك بالله. Parce que تي تروحي تجي هنا لفرنسا l'hôpital psychiatrique يدخلوك directement، يضربوا لك البرا، نقسم لك بالله يضربوا لك البرا في العرق direct. والله الله يهديك اختي، الله يهديك، الله يهديك. و نقسم لك بالله essayez ديري فن راقي، فنانة ورده شارلوماتي، parce que مازال ما سمعناش الفنانة ورده شارلوماتي، غير ورده شططاطي ورده ش ش ش، مش قاش يقول فمي.